اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم اجعل دائرة السوء عليهم، اللهم اجعل تدبيرهم تدميرا عليهم، اللهم اجعل قبورهم في العراق، اللهم اجعل قبورهم في العراق، اللهم اجعلهم وعتادهم غنيمة للمسلمين، اللهم إنهم قتلوا رجال المسلمين فاقتل رجالهم، اللهم إنهم رملوا نساء المسلمين فرمل نساءهم، اللهم ويتموا أطفال المسلمين، اللهم إنهم يتموا أطفال المسلمين فيتم أطفالهم، اللهم سلط عليهم جندا من جند